سنة الله
ما كان محمد
ولكن رسول الله وخاتم النبيين. بيكتريني معنا سبحان الله عجيب. وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. يا
وأصيلا
يصلي عليكم وملائكته هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما وكان بالمؤمنين رحيما وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها الذين آمنوا اذكروا وسبحوه بكرة وأصيلا يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته هو الذي يصلي عليكم ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما هو
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا
شاهدا ومبشرا ونذيرا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع منهم وتوكل وكفى بالله وكيلا لا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر والله أكبر ولله الحمد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوي وما ينطق عن الهوى إن هو إلا إن هو إلا وحي
والنجم إذا هوي ما ضل صاحبكم وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى علمه شديد القوى علمه شديد القوى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوي علمه شديد القوى ذو مرة فاستوي وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلي فكان قاب قوسين أو أدنى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحي إلى عبده ما أوحي ما كذب الفؤاد ما رئي أفتمرونه على ما يريه أفتمرونه على ما يريه أفتمرونه على ما يريه ولقد رئيه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر الله ولقد رئيه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى
إذ يغشى السدرة ما يغشي ما زاغ البصر وما طغى إذ يغشى السدرة